مساء الخير واهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامج الحكاية. بصراحة المباراة بتاعة الزمالك النهاردة كانت مفزعة ومرعبة، ولكن في النهاية أسود أفريقيا، وحوش الغابات، أساتذة الكورة، لعيبة أفريقيا، اللعيبة الموهوبة المحترمة المحترفة، لعيبة نادي الزمالك، ويبدأ هذا النادي يستمتع بوجوده، يستمتع بقوته، يستمتع بتاريخه، يستمتع بفنياته. مين أحمد حمدي ده؟ مين محمد شحاتة ده؟ مين الشباب اللعيبة دي؟ مين الفرقة الجامدة دي؟ آن الأوان إن الفرقة دي تتنفس، آن الأوان إن الفرقة دي تاخد مكانها، آن الأوان إن الفرقة دي تعرف إنها كانت بتتكعبل تاريخيا، كان بيتحط لها كل العوائق علشان ما تطلعش، ما تقبش، ما تظهرش. ولكن النهارده يا زمالك، النهارده البداية، النهارده البداية عشان تعرف انت مين، انت مستواك عامل ازاي. قول لي مين لعيبه في مواهب اللعيبه اللي انت شفتها النهارده. قول لي مين في مصر عنده المواهب دي. قول لي مين في مصر بيعرف يلعب الكوره دي. فرقه قويه، هي محتاجه بس شويه ثقه، هي محتاجه بس تعرف انها مهمه، هي محتاجه بس تعرف ان هي كمان عندها حظ، ان هي كمان عندها توفيق، وان الفانيلا البيضة اللي بخطين ليها نصيب في الحياة، وتقدر تكسب وتاخد بطولات. النهاردة اللعيبة ادت كل اللي عندها، تعبوا مجهود كبير، لكن اتحط مجهود في حرفنة، في موهبة، في فرقة تستحق. الفرقة دي قاعدة سنين ما بتاخدش حقها لأسباب كتيرة، لأسباب كتيرة كل الزملكاوية عارفينها. إنما النهاردة آن الأوان بقى إنك ترفع راسك فوق وتبتدي تواجه، تبتدي تاخد مكانك، تبتدي تنافس، تبتدي تعرف مكانتك. مفيش حاجة اسمها أصل أنت الوسيف، أصل أنت بس بتاع المركز التاني، أصل أنت ما عندكش نصيب، أصل أنت الإدارة بتاعتك دايما مش قد كده، أصل أنت لا. من هنا ورايح زمالك زمالك زمالك، وغني عن القول. بص شوف جمهور الزمالك قد ايه، علشان بس كل الناس اللي تقول لك ايه 99.9 من مصر بيشجعوا، لا. بص النهارده في الاستاد، بص شوف جمهور الزمالك قد ايه. الناس دي كانت مستنيه نصره قويه وفرحه عشان يخرجوا من بيوتهم ويقفوا وراء النادي بتاعهم، ويقفوا وراء الموهبه، يقفوا وراء المدرسه. المدرسه دي يا جماعه عمرها ما كانت ضعيفه، وعمرها ما كانت تعبانه، وعمرها ما كانت ما بتعرفش. الزمالك بيعرف وبيقدر، بس دايما كانت ظروفه صعبه، ودايما كان بخته مايل. انما دلوقتي احنا بنعدل الميله، ومن اول وجديد يبدأ جيل جديد ينضم للزمالك، يبتدي شباب يعرفوا مين هو الزمالك. لانه دايما يقولوا له ايه؟ الزمالك ده فريق الفريق ده بتوع البليه، بتوع الناس دول اصلا ما لهمش، دول عندهم خناقات على دول قاعدين في لا. من النهارده انت فريق بروبر، كامل متكامل باشا، تاريخ، فانيلا عريقة، نادي جبار، نادي عظيم، نادي يقدر، نادي فيه مواهب، نادي فيه لعيبة. النهاردة تشوف الأداء، النهاردة تشوف الشباب الصغير اللي لسه طالعين وهم متطحمين بالمعلمين. طول عمرنا كان عندنا المواهب،
من ايام علي خليل وفاروق جعفر وحسن شحاته، كل اللي انت عايزه، قول الاسامي اللي انت. كان عندنا دايما ناس بتوع قيمه. قيمه، هو ده نادي الفن. على فكره اما بنتكلم على نادي الفن والهندسه، هذا ليس من قبيل التفخيم او نادي عنده جمهور عظيم. اديله الفرصه بس واتفرج عليه زي ما شفت النهارده. انت النهارده كنت متوقع تشوف كل الجمهور ده؟ تحيه لجمهور الزمالك، هو اللاعب رقم 1، مش 11 ولا 12 ولا 13. كنتم الجمهور رقم 1، ومن هنا وطالع اعمل حساب الزمالك عندك. من هنا وطالع هات الجدول واعمل حساب الزمالك عندك. الزمالك مش سهل، الزمالك كان محتاج ياخد نفس، الزمالك كان محتاج امكانيات، الزمالك كان محتاج اداره، الزمالك كان محتاج حب، الزمالك كان محتاج تكسير الشلل والشلاليه والحاجات. دلوقتي خلاص انت نادي بروبر، هم دول اسود افريقيا، هم دول المعلمين. الروح اللي كان بيتلعب بيها النهارده، انت قدام العو بقى، خلي بالك من العو جامد، العو رجع. لانه كل الناس يقول لك لا مش لا دول اللي عندهم لا دول تعبانين، دول خليهم بقى لا خلاص، هي البطوله ديت تطلق نيران التنين. انت قدام تنين بيطلع نار من بقه، اوعى بقى قدام اي حد يحاول ان هو يفكر انه يهز الفرقه دي. طبعا كل الناس اللي هتطلع دلوقتي وتقول لي قصدي الكونفدراليه دي، الفرق دي مش قول اللي انت عايزه. احنا البطوله دي مش في المليون دولار بتوعها، ولا في انها فيها فرق عظيمه او مش عظيمه. البطوله دي هي منط للقفز، ان يقفز الزمالك وياخد مكانه بقى. احنا لازم ناخد مكانه. على فكره اللي انا بقوله ده في مصلحه المنتخب، اللي انا بقوله ده في مصلحه الكره المصريه. ما ينفعش الكره المصريه تبقى محتكره من فرقه واحده، هي بس اللي عندها اللعيبه، هي بس اللي عندها الامكانيات، هي بس اللي عندها الجمهور، هي بس اللي عليها الاضواء. لا، هذه هي اضواءنا، هذه هي لاعيبتنا، هذا هو جمهورنا، هذا هو نادينا. فرقه مش سهله وعمرها ما كانت سهله. انا انبسطت جدا النهارده. كان في حاجات في الاداء وفي التسليم والتسلم والضغط بالنص الملعب والكور الثابته والدقه في مش عارف ايه، والمسافات بين اللعيبه، وانه يتساب حتت في الدفاع، وانه خط الوسط ما كانش بيقدر. قول اللي انت عايزه، قول اللي انت عايزه. يعني هو الاهلي اللي كان عظيم امبارح، بس الاهلي انا رايي زي ما قلت لكم امبارح، كل سنه وانتم طيبين. الاهلي خلص. الجمهور كل ده جمهور زملكاوي موجود من الساعة 1 الظهر في عز نهرة الأيالة، واقف ورا الزمالك. الجمهور المخلص، الجمهور بتاع الزمالك الحقيقي. اسمه ايه؟ اسمه جمهور الزمالك الحقيقي، اللي هو بيحب الزمالك، اللي هو بيقف جنب الزمالك، اللي هو عارف يعني ايه زمالك. انا بقول لكل الاجيال التي لم تحضر نهضة الزمالك، انتوا حضرتوا نهضة بركان. اذا لم تحضر نهضة الزمالك، الزمالك على مدى سنين ما اداش فرصة لاجيال جديدة انها تابريشيت، انها تقدر هذا النادي لمليون سبب. انما من النهارده تطلع اجيال جديدة. انا كل ما القى عيل صغير يجي يقرب لي كده، حبيبي انت اهلاوي زي ما يقول لي طبعا بعرف هو ايه. طب وانت يا بابا الاكبر طب وانت يا ماما امهم بقى، اصلا انت هتزعل. 5 مثلا، في 5 اهلاويه، في ايه خير؟ ليه؟ لانه لم يرى. انا اتربيت على جيل الزمالك العظيم، انا لغايه
كل اللعيبه المحترمه كنت بتفرج عليهم، كنت بتفرج على المواهب، كنت بتفرج على العظمه. انا كنت قاعد في البيت يوم ما لاعب اسمه فاروق جعفر عنده 16 سنه حط البينالتي في مروان،